اكو قصيدة انه انا احبها، يعني احس احساسي بيها. جميل. تمثلك. احساسي بيها. فمرات بيني وبين نفسي: بين بعينك ملل، اي والكفيل عمي عين الخلتك مليتني، ياهو مثل الحبك وحط روحه بيك، ثلجه وبنص موقدك حطيتني. الله. كنت اضوي لك درب من شحضواك، ومن نجتك وادمك طفيتني. مع الاسف. رغبة عندك يا وسف حسبالي شوق، ومن دريت اتنفسك غثيتني، ومن يتضحكك حتى لو شيع بابوي، ليش بالعيد الصبح بكيتني؟ الله. ردتك تودني الهلي لما عميت، وتالي ما تالي اللحد وديتني. الله. بعينه خليتك على عليها السواد، وفرجة لله وللخلق خليتني. الله الله. يا مسيت العافية عليك انا اقول، وانت بخشونة حكي مسيتني. كنت اشيل القاع واركض مدري وين، مدري وينك من رحت سليتني. قلت لك الفوق شمس والحدر نار، وانت كثرت الحطب شويتني. اوف. ردتك تحافظ علي وتضمني بيك، ليش يم جمعة غجر غنيت؟ قلت لك عيوني عمن بس كضنا اشوف، وانت يم شامت ولك هديتني. الله. قشمرتني بها حبيبي وبعد ابوي، وما ادري بس ما ايش كثر سميت. قشمرتني بها حبيبي وبعد ابوي. وبعد ابوي، وما ادري بس ما ايش كثر سميتني. راح اصدق بالحسب نجمات ليل، وما اصدق من صدق حبيت. الله. الله يسلمك.